السلام عليكم les amis، معكم كريبتو بالدارجه. واليوم جينا pour une nouvelle vidéo غادي نهضروا فيها على واحد le jeu، plus précisément واحد tap to earn اللي دابا داير boom. فين ما مشيتو في يوتيوب غتلقاوه، في les pages، غتمشيو تيك توك غتلقاوه، غتمشيو les groupes تيليجرام غتلقاوه. هاد le jeu اللي غادي يمكننا اننا نحصلوا على واحد la crypto هو le jeu ديال Hamster Kombat. هاد le jeu هذا داير boom، عندهم غير في اكس عندهم 11.7 مليون ديال ال followers، و في يوتيوب، في القناة ديالهم يوتيوب، حيت عندهم قناة يوتيوب، عندهم 33 مليون ديال les abonnés، 153 فيديو، وغنشوفوها من بعد في le jeu. غادي يمكنونا هاد les vidéos ديال يوتيوب اننا نحصلوا على واحد ال coins في le jeu ديال Hamster Kombat. كما كتشوفوا، la plupart ديال les vidéos ديالهم على القليلة كتلقاو فيها مليون، 2 المليون، 10 المليون، 11 مليون، 10 المليون، 11 مليون، 9 المليون، 13 مليون، 13 مليون. هاد les vidéos يوتيوب غادي يمكنهم انهم يحصلوا على اكثر ديال liquidité انهم اللي غتمكنهم انهم يديفلوبيو le jeu في المستقبل. المهم، بلا ما نزيدو نطولوا عليكم، ندوزو دابا la vidéo. بالنسبة le jeu غادي تشوفوه على هذا الشكل هذا. دابا انا راه جايب لكم غير capture d'écran من ال PC، حيت هذا le jeu غتقدروا تلعبوه غير من التليفون ديالكم. وهذا le jeu كاين فين؟ في تيليجرام. غادي يمكنكم انكم كما كتشوفوا هنايا هاد البوطونات هادو ديال هاد les hamsters هادو، غتبقاو تبركوا عليهم وغتبقاو تربحوا هاد ال solde ديالكم اللي غتشوفوا هنايا. بحال دابا هذا عنده 7 المليون، هذا 21 مليون، هذا 246 مليون. ولكن هذا ماشي هو الاهم حاجة اللي غيخصكم تزيدوا فيها. اللي غيخصكم تزيدوا فيها، غيخصكم تزيدوا في هذا اللي كتشوفوا هنايا، profit per hour، ولا شحال كتربح في الساعه. كل ما تزاد لك هاد شحال كتربح في الساعه، كل ما غادي يكون عندك كثر ديال الارباح في ال airdrop. وقالوها في هذا في التويتر ديالهم، بوستاوها، وبزاف ديال الناس في les vidéos يوتيوب وفي الشيء الاخر كيقول لك بان خصك تطور ال earning per hour ديالك، ولا شحال كتربح في الساعة في هذا le jeu هذا. اليوم وصل ل 239 مليون، الشيء كيقول بانه وصل ل 250 مليون ديال ال users هاد Hamster Kombat، الشيء اللي كيجعلو وصل لواحد ال hype كبيرة في السوق ديال العملات الرقميه. وعندنا المجال ديال المقارنه، واحد le jeu واحد اخر اللي كان خرج قبل من Hamster Coin، ولكن ما وصلش لهاد القمه وهاد الشهرة اللي وصل لها Hamster Kombat. هاد ال coin هو ال Notcoin. ال Notcoin خرج قبل من Hamster Kombat، وتا هو tap to earn، استعملوا نفس القضيه، نفس الاستراتيجيه، نفس ال marketing، ولكن Hamster Kombat راه ناجح في ال marketing اكثر من اللي دار ال Notcoin، حيت ال Notcoin كانوا وصلوا تقريبا لواحد 50 مليون ديال ال users ولا 50 مليون ديال المستعملين ديال le jeu ديالهم. حتى هو كان في تيليجرام، حتى هو tap to earn، كتبقى تبرك باش تربح. ال Notcoin وصل ال market cap، اعلى market cap ديالو ديال 1.8 مليار ديال الدولار، 1.8 مليار دولار، اللي حط تقريبا ال Notcoin في واحد القيمة ديال السوق كتساوي 0.028 دولار، 0.028 دولار. بزاف ديال الناس قدروا انهم يحصلوا على مئات الدولارات من هاد ال airdrop ديال ال Notcoin. وعلاش حتى حنايا من دخلوش في هذا ال airdrop هذا ديال Hamster Coin؟ اللي ما كنتوش déjà داخلين، غتلقاو ال lien ديالي في la description باش تقدروا تدخلوا شنو سميتو لهذا le jeu هذا وتقدروا تلعبوا له. غتلقاوه في ال description، قناة الوصف. عندنا هنايا دايرين ال circulating supply ولا l'offre في circulation، هي offre en circulation هي 102 مليار. هذا بالنسبة لل Notcoin. ونقدروا هنا حد الان مازال ما عرفنا شحال غادي يكون في ال Hamster Coin، شحال غادي يكون في ال Hamster Coin، شحال غادي يتميناو في كل شيء. ولكن نقدروا نديروا واحد المقارنة بالنسبة لل Notcoin، نقدروا نقولوا بانه غيكونوا 102 المليار، ونقدروا نشوفوا بحال كيما داروا ال Notcoin، كانوا هما داروا نفس الحاجة تقريبا بحال في الهامستر. بحال دابا في الهامستر عندك بحال دابا هنايا عندك بحال دابا كتميني 1 مليون في الساعه، نعطيو غير مثال، بحال دابا كتميني مليون ديال ال coins في الساعه. بحال دابا داك مليون غيقسموها على 1000 وغادي يضربوها في الثمن، وديك الثمن هو اللي غادي يكون هو شحال غادي الثمن ديال bien sûr ال Hamster Coin، 0.0 شي حاجه. الا كانت بحال دابا كنتي كتميني 1,000,000، غتقسم بحال دابا على 1000 وغادي تضرب في ديك العدد هذاك، و ديك القيمة ديال 0.017 ولا 0.05 ولا 0 على حسب الثمن اللي غادي يوصل له هذا Hamster Coin. وبالنسبة لل Notcoin، بما ان Hamster Coin وصل اكثر ديال الشهرة ودار 250 مليون ديال ال users دابا، كنظن بانه غادي يفوت Notcoin في ال market cap وفي الثمن بجوج بهم. هادشي اللي كاين بالنسبة لهاد الشيء هذا. نشوفوا حاجة اخرى بالنسبة هذا Hamster Coin. Alors هنايا بحال دابا تلونسا في Bybit بان الناس يقدروا يتريديو هامستر قبل ما يتلونسا، و Bybit علنوا على ان Hamster Coin، Hamster tokens غادي يكون فيه 10 ديال المليار ديال ال Hamster tokens. هادو هما اللي قالوها، ولكن ماشي source sûre بالنسبة لشحال غادي يكون فيه، ولكن هما قالوا بان غادي يكون 10 ديال المليار. C'est-à-dire دابا الا دخلتوا ال Bybit وشفتوا هاد ال trading ديال pre-market، تقدروا تلقاو واحد الثمن ديال Hamster Coin، ولكن غادي يكون بالنسبة لهذا 10 ديال المليار ديال Hamster token. ال airdrop اللي غادي يدار، علنوا عليه غادي يدار في هذا الشهر هذا ديال juillet. وإلا دخلتوا لهنايا غادي تشوفوا هنايا في juillet TGE هي اللي غادي تكون distribution ديال ال tokens وال airdrop، وغادي يلونسيو l'utilisation des jetons dans le jeu، غادي ديفلوبو بزاف ديال الحوايج. وبما ان قبيلة هضرنا عليهم، بما ان عندهم قناة ديال انستغرام فيها بزاف ديال المشاهدات، اذا كتدخل لهم بزاف ديال الفلوس. غادي تكون كتدخل على الاقل واحد 600 الف دولار في الشهر. بحال هاد القنوات يوتيوب اللي عندهم بزاف ديال المشاهدات راه كيدخلوا سبب ديال الفلوس. غتكون كتدخل واحد 600 الف دولار، الشيء اللي غادي يمكنهم انهم يزيدوا يديفلوباو، والشيء انهم غادي يمكنهم انهم يزيدوا ينفيستيسيو في le jeu، والشيء اللي غادي يزيد يعطيهم مصداقيه، اضافه الى الفلوس اللي جمعوا في ال IPO، ال IDO وديك الشيء كامل اللي كيدار من قبل من ال lancement ديال le jeu. يلاه دابا ندوزو للتليفون ونشوفوا شنو نقدروا نديرو باش نزيدو في القدرة ديالنا على اننا نديفلوبيو هاد ال earning per hour كما شفناها قبيلات. الا دخلنا لهنايا غنشدو هاد اللعيبة هادي. الا جيتو لهنايا ال groupe ديالنا ديال الكريبتو بالدارجه، غادي تدخلوا غتلقاو هنايا في ال pinned messages، غديروا launch، غادي تدخلوا لل game، غادي تسينوه يشارجي، وغادي يخرج لكم بحال هكا le jeu ديالكم. باش تبقاو تربحوا الفلوس غير خصكم تبركوا على هذا الهامستر هذا هنايا، وعندكم بزاف ديال الحوايج. بحال دابا هنايا غتشوفوا هنايا الفوق، بحال دابا هنايا récompenses quotidiennes، غتدخلوا غتلقاو بان تقدر تربح بزاف ديال هاد ال coins هادو. الا بحال دابا هنا غتلقى المشاهدة ديال les vidéos، الشيء اللي هضرنا عليه قبيلات، يمكنونا هاد les vidéos ديال يوتيوب ديالهم اننا نربحوا. بحال دابا هنا عندك 100,000 coin. عاوتاني نفس الحاجة بالنسبة لهذه، كتشوفوا la vidéo كيديكم اليوتيوب، وموراها كترجعوا، خصكم تسناو واحد الساعة وعاد كديروا vérifier. بحال دابا هنايا كتلقى هاد اللعيبة récompenses quotidiennes، الا دخلتي كل نهار غتقدر تربح حتى ل5 ديال المليون في اليوم العاشر ديالك هنايا، اضافه الى جوانيتي التليجرام ديالهم، وإلا تبعتيهم في القناة ديال، فإلا تبعتيهم في X، و الا اختاريتي ال plateforme ديال ال exchange، ولا انفيتيتي ثلاثة ديال الصحاب. هادشي بالنسبة الا بغيتي تربح في هادو. عندك ال chiffre quotidien، عندك كل نهار كيديروا واحد الكلمة اللي كتلقاها. بحال دابا خصك تبرك بركه، كدير نقطة وكتبقى بارك، كدير لك شرطه. هاد الا بقيتي كدير هاد النقطة شرطه نقطة شرطه، كطيح في واحد الكلمات، كطيح في واحد الحروف اللي غادي يديوك انك تلقى واحد الكلمات اللي ديما مرتبطين بشنو سميتو، بالعالم ديال الكريبتو. بحال دابا كتكون whale، كيكون ban، كيكون شي حاجة عندها علاقة بالعالم ديال الكريبتو. وإلا دخلتو غير جوجل ودرتو Hamster Kombat chiffre quotidien، غادي تلقاو ديك هذا وكيفاش تدخلوا ديك الكلمة هذيك، وكيفاش تدخلوا ديروا شنو هما اللي خصكم ديروا باش تلقاو ديك الكلمة وتربحوا 1,000,000 ديال ال coin كل نهار. هذه كل نهار كتبدل. عندك اضافه الى ذلك ال combo quotidien. بحال دابا ال combo quotidien ديال اليوم هو خصك تدخل. لهاد الشيء هذا اللي هما غتلقى هنايا لتحت عندك exchange ولا échange، وغتلقى miner. غتدخل لهنايا وكتلقى هنايا بزاف ديال les cartes. هاد les cartes هادو هما اللي كيمكنوك انك تزيد في ال profit per hour ديالك. لهنا الحاجة اللي غتلقاها هنايا، هنا بحال دابا شو كتشوفوا الفوق، غتلقاو بان profit par heure ديالي 1.38 مليون في الساعه. بحال دابا هنايا في هاد les cartes ولا في هاد الكارطات هادو، الكارطات احسن كارطات اللي غتقدروا تزيدوا فيهم هما هاد الكارت اللي كتلقاوهم هنايا spécial، اللي غتلقاوهم ديما في nouvelle carte. بحال دابا انا راه واخد تقريبا les cartes كاملين. غتلقاو بحال دابا هنايا هادي ديال اليوم، هاد percussion taps، انا déjà راه خديتها. كتلقى بحال دابا عندي هادي niveau 5. هنايا غيبان لكم هنايا لتحت، في لتحت la carte غتبان لكم ال niveau 5 شحال كتعطيني profit par heure وشحال غيخصني نخلص باش ناخذ هاد ال profit par heure في هاد الكارطه هادي. بحال دابا هنايا كانت عندنا ال demi-finale ديال l'Angleterre والارجنتين، بحال دابا هنا تخلص 487 الف coin غادي تزيدني 5.25 K في الساعة ديال هذا. وكل نهار كتلقى واحد la carte spéciale جديدة غادي تجي وغتلقاوها هنايا في nouvelle carte، bien sûr في spéciale. عندك واحد اخرين كارتات اللي هما مزيانين. عندك la plupart ديال les cartes اللي كيزيدوا بزاف هما هاد les cartes spéciales، غتلقاو بزاف، ولكن الاحسن les cartes اللي كيزيدوا بزاف هما هاد les cartes spéciales. بحال دابا هادي كتزيد 4 فاصلة، هادي كتزيد 4 ب500. هادو شوية غاليين، ولكن بحال دابا نتوما فاش غتكونوا بحال بادين غتلقاهم بانهم رخاصين. بحال دابا انا هادي pre-market launch بمليون، غنخلص 1,2 مليون، كتزيدني 8.59، pas mal. عندنا هادي ماشي شي حاجه، هادي كتزيد 5 عيانه، هادي ماشي شي حاجه. هادي بحال دابا 262 كتزيد 2.95، تقريبا 3، مزيان. كلما زدتو في ال profit ديالكم par heure كلما غتقدروا تربحوا اكثر، وهذا الشيء داروا عليه l'accent بزاف في تويتر ديالهم، وقالوها بزاف ديال المرات بان ال profit per hour هو اللي غيمكنكم انكم تربحوا اكثر في ال airdrop. وباش ديروا ال airdrop وتكونوا éligibles لل airdrop خصكم تكونوا bien sûr كتدخلوا كل نهار ويحس بكم انكم كتدخلوا هنايا. هاد profit per hour راه ما كيدارش 24 ساعه، كيدار غير 3 السوايع، 3 السوايع الا ما دخلتيش l'application. Du coup خصك تدخل l'application كل 3 السوايع، وكل ما كنتي في l'application كل ما غادي تزيد في الحظ ديالك انك يجيك airdrop مزيان وانك تكون من المترشحين لهاد ال airdrop، حيت راه ماشي كلشي، ماشي 250 مليون ديال بنادم اللي غادي يشدوا ال airdrop. الناس اللي كيستعملوا هاد l'application كيستعملوها كل نهار وكيدخلوا لها بزاف ديال المرات. هنايا باش ديروا ال airdrop خصكم تكريو wallet ديالكم. بحال دابا هنايا غادي تشوفوا بانني انا عندي déjà ال wallet ديالي. غتبركوا على هادي وغيعطيكم نيشان كيفاش ديروا تكريو ال wallet ديالكم، وغيعطيكم دخلوا l'adresse email ديالكم باش يصيفط لكم هذا داك ال mot de passe ديالكم اللي غير خصكم تقيدوا. وهذه هي الحاجة الوحيدة اللي خصكم ديروا، ما كاش عندكم portefeuille في البلوكشين ديال TON اللي هي البلوكشين ديال تيليجرام. هذه هي اسهل حاجه. وبالاضافة الى ذلك كتزيد اصدقاء، كيمكنوك انك تربح شوية ديال ال coins معاهم، ولكن ماشي بزاف بالنسبة لشحال ديال ال coins غتربح الا كنتي كتدخل بطريقة اللي هي متعوده وكتزيد فيه في هاد الكارتات اللي هما spécial. وكما قلنا profit per hour over coin balance، ديما ال profit per hour، ديما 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 زيدوا في ال profit per hour، حيت هو اللي غادي يمكنكم انكم تربحوا ال airdrop، تربحوا فيه قيم مزيانه. وهذا الشيء اللي كاين بالنسبة لهذا الفيديو هادي. وإلا كنتم ما abonnés la chaîne ديالنا ولا ال groupe ديالنا ديال التليجرام، كنصحكم انكم تدخلوا ال groupe ديالنا ديال التليجرام وانكم تابوناو معنا الكريبتو بالدارجه. دخلوا، راه حنا كنبوستيو مرة مرة فيه. عرفت بان مؤخرا ما بوستاش بزاف ديال les vidéos، que ce soit في تيك توك، que ce soit في يوتيوب، que ce soit في تيليجرام، ولكن احنا غادي نحاولوا نعاودوا نرجعوا لهم. Du coup دخلوا معنا ال groupe ديالنا ديال التليجرام كريبتو بالدارجه، غتلقاو القنوات كاملين ديالنا اللي كنستعملوهم ولا وسائل التواصل الاجتماعي كاملين ديالنا، غتلقاهم soit في يوتيوب soit في تيك توك. Du coup دخلوا عندنا، غتلقاوهم هنايا: انستغرام، تويتر، تيليجرام، فيسبوك، تيك توك. المهم راكم عارفين. وخليو لنا bien sûr like و commentaire على الاشياء اللي بغيتو نهضروا عليهم ولا على شنو نتوما كتظنوا من هاد هامستر كومبا ولا شحال كتظنوا غادي توصل في المستقبل. نتلاقاو pour une prochaine fois على فيديو على العملات الرقميه.